7 على خير. مزيان، فين اخويا؟ الله يحفظك اخويا. شوف، المهم نقول لك شي زربه، البارح عطيتي الكلمه، تصنت ليا لا؟ لا لا، غنصنت لك اخي. شوف دراري، شوف بلاتي قبل ما تبدا الهضره، دراري بارطاجيو ال live باش مورو تا هو غادي يقول داكشي اللي عنده، وحنا مع هادشي كامل، يكون ظالم ولا مظلوم حنا معاهم بجوج. علاش؟ هذا artiste والاخر artiste، حنا بغينا لهم غير يكونوا بجوج بهم بخير. حنا بغينا لهم لا كان شي حاجة تكون بال domaine اللي عند. شوف حتى ما تفاهموش. لا، شوف شوف. هكا. هادشي هو بغى يخرج هادشي من هادشي اللي قلتي انت، ال domaine بغى يخرجوا منه دابا. لا. انت ماشي لعبه باش يبقاو ستيلو يفرقع عليا بنادم. كيف ما قلنا قبيله، شحال من واحد كيسول علاش من الاول يدخل في هذا الفيلم هذا، مالو، علاش، شنو عنده؟ انا نقول لهم. جاوب، شنو هو؟ انت عندك غرض، شنو هو؟ بغيتي تفاري هذا الفيلم هذا، بنادم عنده غرض اخر، بغى يدخلك انت في الفيلم ك témoin، انت بغى ياخذ ال crédibilité ديال ديك l'histoire اللي بغى يصنع، كيف ما دار الرفيق، كيف ما دار الشروقات، كيف ما دار لك بنادم دخلو صحة في الفيلم. فهمتي اش بغيت نقول لك؟ شنو هي الخايبة في هاد l'histoire كاملة؟ شنو هي الخايبة؟ هي انك انت باغي تصلح الفيلم وهو كيصاوب فيلم اخر، بغى يردك انت témoin على انها هما جاو ليا، فهمني؟ انا مريح والله، حنا اللي غادي يشوف ال message ديال راه جاو، اش كيقول؟ انا ما نبغي الخير المشكل الشر حتى واحد، نبغيو الخير اي واحد. فرشتي راسك بهادشي. انا déjà مع الفطور دير story كنقول الله يسامح، الله يسهل عليك، يعني سالينا بلاش ما نطولوا في الموضوع. وانت في العود ما تقول voilà c'est bon سالات الحمد لله، لا، اش باغي دير؟ باغي دير ليا مشكل، زعما باغي تشهد عليك، باغي تستعطف الشعب المغربي، باغي تدوز عليهم الدكاكه، انت مريقل زعما ضربتي على بلاكه من ال cinquième. دابا مورو، اول بعدا قبل ما نبداو هضره، المهم هذا توضيح وضحتيه قبل ما نبداو هضره. بزاف ديال الناس كيشملوا لي من علاقة عنده بالراب، كيشملوا لي بعيد على هادشي. شوف، بعيد على الحياة المهنيه، انا ولد ال hip hop، راه مورو عارف اللي كاين. انا راه ولد ال break dance قديم، انا راه ال old school، ال hip hop شي راه ال break dance. بينه هو، انت قلتي انت ولد ال domaine، الفرق بينك وبينه هو ديال هادشي خدمة، هو ديرو gagne de pain، ما كياكل الخبز من داكشي، ما كاين لا ماشي مشكل، ماشي. والو، باش نوضح. مورو مورو، حنا نبغيو الخير لكل شيء، الله يسهل على كل واحد. شوف، غير بغيت نوضح لبزاف ديال الناس، انا كنت كندير break dance في 2000 و 2005، 2006، 2007، 2008، 2009، راه الدراري كيعرفوني، دينا بطولات افريقيا في ال mix side في 2010، بطولات المغرب، بطولات افريقيا. المهم ولد ال domaine، انا ولد hip hop، ولد les cultures urbaines، ولد street workout، ولد break dance، وما هادشي كامل. حنا هنا des personnages publics كاملين، حنا les personnages publics كنمثلوا هاد الشباب المغربي. alors فاش كنمثلوا هاد الشباب المغربي، مورو كيمثلني. oui. مورو كيمثلني. هاد الشباب المغربي راه كل واحد عنده والديه، premièrement هذه هي الاولى، فهمتي؟ ولكن انت باش انت تستغل هاد الشباب اللي كتهضر عليه pour ta cause à toi، c'est pas bon. فهمتي اش بغيت نقول لك؟ انت باغي بنادم. شوف، باش نوضح لكم. رديتي بنادم على شي حاجة ما كايناش. فهمت، انا نوضح لك. بقى كيلوح لك les infos، اسمعني، بقى كيلوح لك في les informations، انت قلتي مورو اربعة المرات مورو. لا لا لا. فهمني، هو انت بغات تقولها هذاك السيمانه. انا نقول مورو مورو de bas de gamme، فهمتي اش بغيت نقول لك؟ علاش قلت مورو؟ انا نشرح لك علاش قلت مورو. انا شنو قلت دابا؟ انت راه ال domaine. علاش هو بغاك تقولها؟ افهمني. انا نقول لك انا علاش قلت مورو. دابا انايا حنا des personnages publics، كل واحد عنده الجيش ديالو. شنو قلت انايا؟ قلت دابا الصداع اللي بينك وبينه، ماشي انت كتصيفط له الناس، كيخلي الجيش ديالك بحال اللي كي attaquer. هادشي اللي قلت انا مع راسي. اسمح لي نشرح لك باش تفهم. دابا انت ولد 04، الدراري راه 04 راه الرجوله، كنعرفهم كاملين، ديد كازا، ديد، شوف مغاربة كاملين الرجوله، فين ما مشيتي الرجوله. باش كيكون شي واحد ولد شي حومه شعبية وبخير مع الدراري، كيكونوا متحانين معاه. دابا انا شنو قلت؟ دابا ملي عنده مشكل مع مورو، راه خلق له مشكل حتى مع ياك هو ولد 04، علاش ياك هو ولد 04؟ دابا غير خليني نشرح لك مورو، باش نوضح شنو كاين. دابا انا شنو قلت؟ دابا انايا ملي وقع له الصداع مع مورو، راه كيخلي هذاك الصداع اللي مع مورو هو اللي كيخلي بنادم يدير له هكا، ماشي انت كتصيفطهم له. انا اللي قلت بان بنادم في طريقك انت. كي attaquer. Alors قلت لهم لا يعطيكم السر، قولوا المورو يهضر معايا، حيت الا طفيتي العافية نتايا غادي يطفى كلشي. هادشي مع الفطور كنت ما كاين والو، حيت هو كون جا شي واحد من طرفي وكاين هاد الهضرة في محلها، هو راس هذيك الطوموبيل فيها صحابو، هذاك اللي جا كان عليه ما يدويش، كان عليه ما يدويش، جبد شي سلاح باش يولي تهديد بالسلاح الابيض. انت دويتي دربكم كامل عارفك شكون انت، فهمني يعني. عرفتي انت شكون هو؟ عرفتي شكون هو؟ هو عرف راسو، عرفوه دربهم شكون هو. لا واش عرفتي شكون هو؟ راه كلشي عارفو شكون هو. ما بغيتيش تسميه. علاش؟ انا شوف، انا كنلقى بنادم العذر، هاد اللي دار هادشي كياخذ دويره بموطور، عاطيه سلعه خدام بها بالسير، الله يسهل عليه ماشي مشكل، ولكن تبغي تضرني انا c'est pas grave، راه الوقت كدور، معليش سير كمل، انا كنسمع لك. دابا انا قلت لك، قلت صافي منين غادي انا قلت لهم قولوا المورو يهضر معايا، علاش؟ باش نطفيو العافية. ولكن انا عاد شفت ستوريات ديك les vidéos، الستوريات ديالو كيستفد بنادم من الاخر. لا ما دخلنيش، شوف شوف شوف، هو ما دخلني من الاخر. انت اش طاري؟ شوف ما كنتش عارف شنو طاري. دابا انا فاش شفت ستوريات، فاش شفت ديك ستوريات، واحد ستوريات مجموعين des vidéos ولعيبات وكذا، وهادي صيفطوا لي الدراري، بداو كيصيفطوا لي كيقولوا لي شوف راه هاك شوف هاد اللعيبات، هاك تشوف هاد اللعيبات. انا فاش شفت ديك اللعيبات شتي بلا مورو، هادوك ستوريات يجبدوا له مشاكل مع الناس وتا مع القانون، حيت هذاك تسمى التهديد. حيت حيت انا ما كنتش شايف ديك اللعيبات ديال وصيفط لي localisation. انت دوي هاني. دابا انا اللي فهمت من هادشي، هاد اللعيبات ديال ندخل عليك حتى لداركم وصيفط لي localisation، دابا باش كيجيو عنده هو اللي جبد هاد المشاكل هادي ديال نجي عندك، هما ولاو كيجيو عنده. ولكن دابا شوف دابا اللي قلت انا يقدر يكون هو غلط في واحد الوقيته، راه تنادم مع الحال. دابا هو كيقول لي من الاول انا باغي ندير carrière ديالي، انا ما بقيتش باغي الصداع، ما بقيتش باغي، يقدر يكون تنادم. ولكن دابا ديك العافية اللي كنشعل، دابا ديك العافية اللي كنشعل هو هي اللي بقات، فهمتي؟ العافية فاش كتشعل كتسمع. هشام اسمعني واحد جوج دقائق، هاد l'histoire كاملة علاش بدات؟ سولني انت علاش؟ علاش بدات؟ هو راه خرج من CP4 واحد الوقت، ومن ذاك الوقت كنقولوا ولد ال secteur ديالنا غتوقع لي شي لعيبة بحال كضربني عليه النفس، واخا هو ما بقاش عندي معاه. l'histoire بدات انه هو السيدة اللي في الانجليز كتسالو رزقها، اللي هو كيقول في story فلوس ديال c'est un côté artistique، كان عندنا projet musical ما كاينش داك ال projet، وباقي الفوكالات ديالك كتقول عطيني الفلوس. ملي قالت لي عطيني فلوس قال لها ما غنعطاكش، وهي تقول لي غنصيفط فوكالاتك لل démo. On est d'accord. ملي قالت لي ال démo يعني انا automatiquement دخلت في الفيلم. قال لها غنصيفط لك، صيفط ليها الفلوس بسميت واحد من اللي حداه، ما مشاش بعد، دار حدا جنابو عزل واحد اللي هو ما علي ما نسميهش ثاني شكون، صيفط لها الفلوس. مع وصلوا الفلوس le lendemain صباح كيدير في ستوريات، اجي يا رفيق دخلوا في الفيلم، اجي يا شتروقات دخلوا في الفيلم، بين ليا ولاد سباته يحكموا علينا. واش انت درتي track سميتو سباته باغي دوز دكاك على ولاد سباته؟ راه من نهار رابيت وانا كنهضر على ال zéro quatre، راه track ما غدوزش بيه دكاك على ولاد سباته، ما خدامش لك هذاك. سالات الهضرة. دابا هو المشكل، دابا هو المشكل باش بدا هادشي. علاش بقات فيه 15500 اورو ضروا الحال هو يتفرقع، قال راه واقيلا هادو هما اللي مصيفطين، الاخرى بغات رزقها عطيها ديالها وسير تنعس. مالك اش ضرك؟ وانت حنا البارح مع الفطور قلنا لك راه ما وقع والو، الله يسهل عليك، درنا على وجه ثلاثة رمضان والماكله اللي مشاركين، وعلى وجه هذا ال public هذا ما ندخلوش في شي حوايج بعاد عليه، دخلوش هادشي في العاطفة بيناتنا. انت لا، حنا public شنو بيننا وبينه؟ كنهضر على راسي، بينه وبينه موسيقى، كنعطيه موسيقى، متفقين. بنادم لا باغي يدخل حياته personnelle، اومليطه يديرها يصورها لك، سير اصاحبي بعد مني، انا ما عنديش مع هادشي. انا بيني وبين ال public موسيقى والاحترام، سالينا. شوف دابا انت كتعرف، شوف دابا الهيب هوب كامل، الهيب هوب كامل وال sport street workout اللعيبات هادو كاملين كيتسموا des cultures urbaines، هادو des cultures urbaines ياك ماشي ديال السد كاع. ركبتي في طوموبيل فيها ال siège كيسخن، سخنتي وبديتي كتعاير في عباد الله. هاد les cultures urbaines اخاي مورو، علاش تكرياو باش بان يبعد من الاجرام؟ Pour décompresser. لقيتي البريك دانس ديرو، لقيتي street workout ديرو، لقيتي الراب ديرو، فين ما لقيتي راسك تعطي. بحال دابا نضربو نوكلو، نضربو ب des tracks، نضربو بلعيبات، نضربو بتويشيات باش بنادم كيتجنب العنف، ياك. دابا حنا هنا كنشوف. دابا هكا دابا هاد اللعيبات هادو كيولي العنف، كتولي دابا كاين عندكم نتوما شريحة ديال المجتمع كتبعكم. دابا alors فاش كيشوف مورو والفنج مدابزين، دابا نتوما des influenceurs عندكم واحد. واش انا قلت لك مضارب معاه شي؟ دابا ال public شنو تيفهم؟ دابا ال public شنو تيفهم؟ راه مورو تيقول راه مورو عنده عصابة راه صيفطها للبنج. وراه تفرج دابا اشنو هو l'objectif ديالو. هو البارح مع ال live ديالكم سالا هذوك صحاب ال réaction طيح لك درهم يديروا لك على réaction. دابا حرام. لقيت يوتيوب عصابة مورو، مورو صيفط. شوف لقيت واحد، واسمع l'article وفيها تصوير، اسمع l'article لقيت فيه مورو صيفط العصابة ديالو للبنج باش يقتلوه في دارو. والتصوير ديالك انا ماشي بداك في المغرب. شوف l'affaire ديال القهوة ديال la crème ديال مراكش، راه وحدين من المافيا والروينه وعندك بالك وقضية بيناتهم الملاير وتورقات. واخا ماشي عاد شي حاجة اللي بسيطة. دابا هذا واش. طيب انا نصيفط شي واحد يدوز بحال الطوموبيل وانت داير live، اللي جي عليا انا بصيفط لك شي واحد، يعني خصو يعرفك فين كاين ياك. donc غيشوفوا ال live ديالك، غيجي عندك بطوموبيلتو بلاكتو هاك صورني صيفطني للحبس. خاصك تكون اصلا ال live البارح كان شي 30,000 الناس كتشوف. automatiquement يعرفوك فين كاين، خاصهم يعرفوك فين كاين، غيشوفوا ال live. donc انت داير live ما يمكنش يجي عندك بنادم بوجهو طوموبيلتو بلاكتو. Non t'es pas crédible. سالينا. دابا فهمتيني شنو بغيت نقول لك. دابا انا قلت لكم نتوما عندكم واحد الشريحة ديال المجتمع كتبعكم، ديال الاغلبية فيهم مراهقين وشباب. الاغلبية ديالهم. متفق معاك. live وقلت ثلاث الهضرة، درت story باش ما تقول والو، الله يسامح. شوف انا نعطيك واحد جوج النقاط وكمل هضرتك اخي مورو. دابا نتوما عندكم واحد الشرائح ديال المجتمع كيتبعوكم، الاغلبية ديالهم des jeunes و des adolescents، مراهقين وشباب. دابا فاش كيشوفوا كاين اللي مأثر بمورو كاين اللي مأثر بالبنج. دابا فاش كيشوفوا هاد اللعيبة ديال مشاو عنده حقا مورو صيفط له، واخا انت ما مصيفطلوش كيدير؟ هو اللي صنع هاد l'histoire. Donc c'est ça. يعني مورو صنع هاد الفيلم، هو صنع هاد الفيلم ديال جيتالي. دابا اسمع مورو، دابا ديك الدراري الصغار مورو فاش تيشوفوا هاد اللعيبات هادو تيولي تا هو كيضارب مع شي واحد، كيسمع صحابو كيتم غادي لعندو. حنا هادشي اللي ما بغيناش يوصل. متفق معاك اصاحبي، انا متفق معاك، ولكن هاد l'histoire هو اللي créa هاد الفيلم. مورو حنا كاملين personnage public، انت personnage public، انا personnage public، كنعرفوا شنو هي الشهرة. هاد ال personnage public راه ثقيلة بزاف، داكشي علاش كن éviter ها انا. خويا خذ موسيقى تصنت لها و deuxième degré والله يسهل عليك. شوف مورو، شوف النقطة الاولى مورو هي اللي قلت لك بين الشباب كيبغيو يديروا بحالك، كتولي لنا هاد اللعيبات حنا ما بغيناهمش، حنا باغيين نحدوا منهم. حنا كنقول بهم تريني، دير راب، دير اللعيبات، ما بغيناش بهم يتلاح على اللعيبات ديال العصابات ويبقى شي يقلب على شي، ما بغيناش هادشي يتاثر به، بلا يبقى يشوف les stories. راه شو حنا عندنا دغيا بهم كيتاثر، راه خصوصا ديال les adolescents. خويا يعني مورو نكمل باش نكمل. انا راه ما كاينش، ما فهمتينيش. دابا هاد الافلام اللي كيوقعوا كيبقى يوصلوا بنادم واحد في دماغو كيبقى يقول راه نديرو هادشي حنا ما بغيناش. زائد قلت لك هاد الشهرة، هاد ال personnage public، هاد الشهرة شكون اللي خاسر؟ بجوج بكم خاسرين. علاش؟ اي حاجة كتقيس مورو كطاشي. اعوذ بالله مابقاوش انا مع هادشي والله حتى عندي زين. انا ما كنمشي الموازين، ما كنطلع في دوزان، ما كنطلع في راديو ولا تلفاز. كي الرباح كي الخطية بحال في هاد ال domaine هذا. ما غلطش، ما دايرش الغلط. انا كنت tranquille حتى بديتي كتهضر عليا، ملي جاوبتك حيدتي داكشي باش هضرتي ومشيتي كتبكي. C'est quoi؟ انا عاد شفتو قلت اخويا مورو ما كنتش شفتو. هذاك ديال localisation ديال بوك à domicile. انا شوف داكشي ما كنتش شايفو، انا شايفو، انا عارف البنج غيكون كيشوف ال live. البنج دار غلط، ديك les stories وديك les vidéos ما كيتلاحوش، هذاك بحد ذاته تهديد، هذاك الشيء ما كيتلاحش، هذاك الشيء ما كيتلاحش وما خاصوش يتلاح. ايوا علاش كتبكي ملي كتقول هاد الهضرة عليك؟ حيت انت كتقول بان صيفط ليا انا نجي عندك حتى لداركم وندير نفعل، هادشي ما كيتدارش. يقدر يكون هو غلط في واحد الوقيته، فهمتي؟ حنا دابا ما كنلوموهش، يقدر يكون الغلط كيوقع. لا هو راه في ال story الاخرى كيقول لي بين لي ما تبقاش تهضر في الخاوي وولاد السبات يحكموا علينا. لا تحكم على راسك بالاعدام باش تحكم السبات. حنا شوف حنا خي مورو ما بغيوك المضرة لا ليك انت لا ليه هو. انت بعيد عليه بسنوات ضوئية، بعيد. بغينا. شوف، بغينا هاد العافية اللي شاعله خي مورو. حنا كاملين بغينا هاد العافية اللي شاعله، بغينا نشوفوها في تراكات، بغينا نشوفوها بان شنو عنده الخز يحط لنا ال underground. الموسيقى، ما كنديروش نفس الموسيقى. واش انا نتيري فيك فردي وانت تيري فيا بحال ما كنديروش نفس الموسيقى. سير كلاسيك. هي قلت لك هذا الغيب نعطلوك، ولكن ما جات. هذا الغيب كيكون، شوف، يقدر هو يكون كيلوح شي type اخر، انت underground. الله يسهل عليك، الله يسهل عليك. أيوة. شوف، كل فاش كتعطيه. انا فاش خرجتو من التي في ما قلتش لهم خرجتو، قلت لهم هو اللي خرج، وقلت لهم بغا يدير الموسيقى ديالو، الله يسهل عليه، وراه خونا. هذه الهضرة اللي قلت انا. دابا بغيت نعرف واحد الحاجة انا، شنو هو السبب ديال هادشي كامل؟ بغيت نعرف شنو هو السبب. الدري رزقها وقع فيه الحال، هذا هو المشكل. هذا هو المشكل. ولا ما داروا في حاجه، هو عارف هادشي، انا داير معاها مزيان، وهذوك صحابو تا هما عارفيني انا داير فيها الخير، ما دايرش معاها شي حاجة تضرو. بلا ما نهضر بزاف، راه كلشي باين. ولكن شوف، انا صراحة فاش ديك اللعيبات ديال les stories اللي لايح هو، صراحة انا تشوكيت اخي، نكذب عليك. راه justement على انهم ظلام مسكين ما دير والو، جاو ليه. صيفطوا ليه، حيت هادوك براس، شوف، حيت هو البارح كيقول لي غادي نفعل، كيهددوني، حتى هذاك حتى هو راه تهديد. هاد هاد شي واحد. فهمتيني؟ شوف مورو، انا اللي بغيت نوصل لك علاش انا بغيت نهضر معاك، حيت دابا نتايا لا هزيتي يديك ورجعتي للور، حتى ال public ديالك اللي معاك والدراري عشران كيتفاهم. لا مشي الدراري صافي. يا صاحبي، البارح مع الفطور قلت لهم الدراري ما كاين والو، قلت لهم انا غنقول لك ان l'équipe ديالنا، الدراري ديالنا، كاين اللي غيشوفك كنتي دوز من حدايا وبقى يضحك عليك، حتى واحد ما غيدوي معاك. اشنو بغيتي اكثر من هادشي؟ انت بديتي كتصاوب لي في السيناريو. اش قال هذا؟ هذا راه عنده مشاكل déjà، انا غنصاوب ليه شي plan اخر وراه ما غيجيش، حيت هو عارف نهار غنتلاقى انا وياه كنتصور راسي اش من اعذار غيبدا يجبد ليا باش توصل معايا لهاد ال niveau ديال الخوف. بغيت تصاوب لي، بغيت نفهم، tu vois ce que je veux dire؟ دابا حنا مورو خويا، حنا ما كرهناش نتلاقاو وتفاراو، والله ما كرهنا نتلاقاو كاملين. ولا انا والله ما ديروا ennemi بالله، انا راه كاع ما فايق عليه من الهضره. شوف، الهضرة مزيانه، الهضره مزيانه مورو، الهضرة مزيانه. الهضرة مع الرجال، واش عندك تقابح مع واحد كيكذب عليك في وجهك؟ مع بغات تهضر بيني وبينك. قال لك بنادم لا ما مركش من راسو، لا صافي، خلي، فهمتي اش بغيت؟